شباب، اجينا لحقنا على اخر 5 دقائق، انا وعدولي وحمودي، اخر 5 دقائق باللعبه. ايش قد دقيقة والله؟ دقيقة 87، اخر 5 دقائق، لو نلحق نشوف الفوز ولا لا. جاني حمود الحيطه. عافية عافيه، شارع الضباط مجلس. عافية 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 عافيه. عادلها بالنهاية، شو يصير اذا نهاية اخذناه؟ ما تقدر تمشي. يلا خلينا نحفظ هذا الفيديو حتى اذا فزنا بالنهاية نرجع نرقص عليه. منورين شباب. غير ايمن حسين ما يخلينا. يابا بالقران ماجر الصدرية اذا مو هالوليد موجود ينزل لي المطعم كلياته، والله العظيم مو شقه. ذيك المرة جيت انت ماكو، حسيت بنقص. فدوى اروح لك، الضيافة مالته تقرا مليون. بعد روحي باركوله لانه خطوبته، رايح باكر للموصل راجع خطاب. وين المقدم مال الفيديو مالتك؟ على اليوتيوب. والله العظيم ناسيه، بالقران صار 6 اشهر ما حاول. 1 2 3 اساطير. مرحبا والله، السلام عليكم شباب، ازيكم؟ طيبين؟ تيستي. حمودي، شو صحيح؟ صحيح.